السيد بورصاص نور الدين، مؤسس ورئيس الفريق نتاع JSEB. نجمو نقولوا احنا في الاول اللي كنا كامل مولوديه، كنا نلعبوا عندهم وكنا نسيبورتيوهم، يعني هذه هي العقلية نتاع créer un club، ما كانش في بالنا. الله يرحمه السعدي، moniteur d'Antibes في بن عكنون، وسيد احمد حفيظ كان يقرا عنده في بن عكنون، قال لنا يا ودي واسيو حاجة في البيار، واسيو un club. احنا يا ودي احنا مولوديه، احنا نسيبورتيو المولوديه، بركات ما تهضرليش على حاجة اخرى. جينا انا في بالك نهار الحد نواسي نقعد انا في البيار، وكما نقولوا ما نروحش نشوف مولوديه، ما تسعش في البال. بالعقل بالعقل خدمنا واسانا وشي كما نقولوا لا باس، واسينا دخلنا. كان ذاك الوقت هذه la FSGT هذه تاع les travailleurs كما نقولوا، ما نجموش شي حاجة اخرى، دخلنا واسينا ال club FSGT. الحفلة الاولى اللي واسيناها الحاج مرزق الله يرحمه، هو دارنا ليلة باطل. واش من عام هذه الحاج؟ 48، 49؟ 47، 48 هكذا.